من الشعر حكمة. أناديكم أشد على أياديكم، أبوس الأرض تحت نعالكم، وأقول أفديكم وأهديكم ضياء عيني ودفء القلب أعطيكم، فمأساة التي أحيا نصيبي من مآسيكم. أناديكم أشد على أياديكم. أنا ما هنت في وطني ولا صغرت أكتافي، وقفت بوجه ظلامي يتيما عاريا حافي، حملت دمي على كفي وما نكست أعلامي، وصمت العشب فوق قبور أسلافي. أناديكم أشد على أياديكم. أجيبيني أجيبيني، أنادي جرحك المملوء ملحا يا فلسطيني، أناديه وأصرخ ذوبيني فيه صبيني. أنا ابنك خلفتني ها هنا المأساة عنقا تحت سكيني، أعيش على حفيف الشوك في غابات زيتوني، وأكتب للصعاليك القصائد سكرا مرا، وأكتب للمساكين، وأغمس ريشتي في قلب قلبي في شراييني، وآكل حائط الفولاذ، أشرب ريح تشريني، وأدمي وجه مغتصبي بشعر كالسكاكين. وإن كسر الردى ظهري وضعت مكانه صوانة من صخر حطيني. فلسطينية شبابتي عبأتها أنفاسي الخضراء، وموالي عمود الخيمة السوداء في الصحراء، وضجة دبكتي شوك التراب لأهله في الضفة الأخرى. على الصلبان منسية، على الصلبان منسية، بلادي زهرة الدنيا وعود الند، عروس في زمان السلم بمسبية، عروس في زمان السلم مسبية، دماياها حماياها ودمع القهر فوق الخد، أحاطوها بأسلاك العبودية وشادوا بينها سدا وبين الشمس، شادوا سد ولفوها بزنار من البارود، وحطوا شعبنا في القيد، ولكن ليس فينا عبد، مساكين لقد خدعوا بصمت الرعد. سنحملها بلا يأس جراح المجد، ونصنع فجرنا شيئا كقرص الشهد، ونملأه بكل حلاوة الدنيا وكل الورد. بأسناني سأحمي كل شبر من ثرى وطني بأسناني، ولن أرضى بديلا عنه لو علقت من شريان شرياني. أنا باق أسير محبتي لسياج داري، للندى للزنبق الحاني. أنا باق ولن تقوى علي جميع صلباني، أنا باق لآخذكم وآخذكم وآخذكم بأحضاني. بأسناني سأحمي كل شبر من ثرى وطني بأسناني. كلمات أغردوان. يا بلادي أمسي لم نطفو على حفنة ماء
ولذا لم نغلق الساعه في حفنتنا. من هنا مروا الى الشرق غماما اسودا، يقطعون الزهر والاطفال والقمح وحبات الندى، ويبيضون عداوات وحقدا وقبورا ومدى. من هنا سوف يعودون وان طال المدى. هكذا مات بلا نعي على الرمل شهيد، طوقة في رأسه، صيحة قهر ووعيد. حفر القاتل في مدفعه رقم جديد، ومضى يبحث مثل الذئب عن رقم جديد. وعلى بضعة أمتار أتى طفل وليد، عندما مر على جبهته السمراء جنزير حديد. لا تقولوا لي انتصرنا، ان هذا النصر شر من هزيمه. نحن لا ننظر للسطح ولكننا نرى عمق الجريمه. لا تقولوا لي انتصرنا، اننا نعرف هذه الشطاره، اننا نعرف الحاوي الذي يعطي الاشاره. انه سيدكم ينهث في النزع الاخير، عندما نسحبه من أنفه سحبا إلى القبر الحقير. ما الذي خبأتموه لغد؟ يا من سفكتم لدمي، وأخذتم ضوء عيني، وصلبتم قلمي، وصفقتم حق شعب آمن لم يجرني. ما الذي خبأتموه لغد؟ يا من أهنتم علمي، وفتحتم في جرافاتي جراحا، وطعنتم حلمي. ما الذي خبأتموه لغد؟ إن غدا لم يرزقي. إنكم تحيون دوما حلم صيف ذروى، وتصيدون لأمر الغير في بحر دموع ودماء. إنكم تبنون ليومي، وإن لغد نار البناء. إننا أعمق من بحر وأعلى من مصابيح السماء، إن فينا نفسا أطول من هذا المدى الممتد في قلب الفضاء. أي أم أورثتكم يا ترى نصف القنال؟ أي أم أورثتكم ضفة الأردن سيناء وهتيك الجبال؟ إن من يسلب حقا بالقتال كيف يحمي حقه يوما إذا الميزان مال؟ ثم ماذا بعد؟ ما أدري، ولكن كل ما أدريه أن الأرض حبلى والسنون. كل ما أدريه أن الحق لا يفنى ولا يقوى عليه غصبون. وعلى أرضي هذه لم يعمر فتحون. فارفعوا أيديكم عن شعبنا، لا تطلب النار حطب. كيف تحيون على ظهر سفينة وتعادون محيطا من لهب؟ فارفعوا أيديكم عن شعبنا يا أيها الصم الذين ملأوا آذانهم قطما وطين. إننا للمرة الألف نقول، نحن لا نأكل لحم الآخرين، نحن لا نذبح أطفالا ولا نصرع ناسا آمنين، نحن لا ننهب عدا أو جناح عقل ولا نطفي عيون، نحن لا نسرق آثار قديمة، نحن لا نعرف ما طعم الجريمة، نحن لا نحرق أسفارا ولا نكسر أقلاما ولا نبتز ضعف الآخرين. فارفعوا أيديكم عن شعبنا يا أيها الصم الذين ملأوا آذانهم قطنا وطين. إننا للمرة الألف نقول لا، وحق الدور من هذا التراب الحر لن نفقد ذرة. إننا لن ننحني للنار والفولاذ يوما قيد شعر. كم بطن هذه وكم يحدث أبي أكبر الأمام،
إن أهل الخلف كانت خطوة من أجل عشر للأمن. من الشعر حكمة.